لما بيدق جرس الإنذار هم ما يترددوش. في الوقت اللي الناس التانية بتجري بعيد وبيخاطروا بكل حاجة عشان ينقذوا أرواح ناس عمرهم ما قبلوهم. كل يوم الأبطال دول بيواجهوا حرائق مشتعلة ودخان سام ومباني بتنهار، بينقذوا عائلات من بيوتها اللي بتتحرق، وبيطلعوا الضحايا من حوادث العربيات، وبيستجيبوا لأي طوارئ في أي وقت. ورا كل عملية إنقاذ ناجحة سنين من التدريب وقرارات بتتاخد في أجزاء من الثانية، وشجاعة ما بتتزعزعش. دي مش مجرد وظائف، دي رسالة لخدمة وحماية مجتمعاتنا. النهاردة خلينا نكرم رجال الإطفاء اللي بيعرضوا حياتهم للخطر عشان ناس غرباء. هم فعلا أبطال كل يوم بكل معنى الكلمة.